السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع أحدث توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف وأخطر توقعاتها الجديدة بعد ظهورها من جديد. احنا تحدثنا في الحلقة اللي فاتت أن ليلى عبد اللطيف بتتوقع توقعات غريبة. ففي عام 2009 كانت لحظة الميلاد الرسمية لليلى عبد اللطيف بتوقعات هزت العالم بالكامل بعد ما وصل تليفون غريب لرئيس قناة لبنانية مشهورة من مسؤول كبير. طلب من رئيس القناة إن ليلى عبد اللطيف تطلع معاهم بالليل على القناة مع أشهر مذيع عربي وهو نيشان، وقال إن الحلقة دي هتطلع ترند. طلعت ليلى عبد اللطيف في البرنامج فعلا، وتوقعت في الحلقة سقوط أكثر من الأنظمة العربية، والمريب إن حصل فعلا في تونس وفي مصر وفي ليبيا. الأغرب إنها توقعت اللي هيحصل في عام 2020 بالظبط، وإن الناس كلها تقعد في البيت، وبرضه ده اللي حصل بالظبط. ومن ساعتها توقعات ليلى عبد اللطيف بقت بتحرك رجال الأعمال، لدرجة إن هم بدأوا يستدعوها شخصيا عشان تقرأ لهم الطالع والمستقبل. والمريب والغريب إن كلامها كان بيحصل وبيتحقق بالحرف الواحد. ودلوقتي وصلنا للحظة الفارقة بتوقعاتها الجديدة اللي قلبت العالم كله، والبلاد العربية بقالها كام ساعة، لكن علشان تقتنع فعلا بقالها كام ساعة علشان تقتنع فعلا إن دي مش مجرد توقعات عادية، بل هي أكبر من كده بكتير. خليني أقول لك على بعض التوقعات اللي نجحت فيها ليلى عبد اللطيف وحصلت فيها بالفعل خلال الأيام اللي فاتت على ترندات. اسمع يا سيدي وركز معايا شوية. توقعت هزة تركيا وسوريا من سنتين وحصلت. توقعت هزة المغرب بقوة 7.1 ريختر وبرضه حصل. توقعت نهاية وديع ابن الفنان جورج وسوف وبرضه حصل بالفعل. توقعت انفصال الممثلة ياسمين عبد العزيز والممثل أحمد العوضي وبرضه حصل. ياسمين عبد العزيز برضه بعد اقتربت من الانفصال عن زوجها الممثل أحمد العوضي وحصل بالفعل. ودلوقتي داير أحمد العوضي علشان يرجع ياسمين عبد العزيز. مش عارف، روح يا عم ليلى عبد اللطيف وهي تحل لك الموضوع وتخلص الموضوع ده. يعني توقعاتها بتحصل بالفعل، بالرغم إن مفيش أي تفسير منطقي لعلمها بالغيب أو المستقبل. فتوقعاتها الجديدة أيضا إحنا عارفين إن التوقعات كلها في علم الغيب. المستقبل توقعاتها الجديدة كالتالي: أولا، ثوران هيحصل في دول عربية نتيجة زلزال مرعب هيضرب عمق البحر المتوسط، واللي هينتج عنه تسونامي جديد. ده هيوصل لتركيا والمغرب وتونس والجزائر، لكن هينتهي قبل ما يوصل للسواحل المصرية والليبية، مع زيادة عدم استقرار الأرض وتزايد الهزات بقوة أعلى بمرور الأيام الأولى من نص السنة الأولى من عام 2025. وعايز أقول لك ده إن اللي بيحصل حاليًا من الهزات اللي بالفعل بتتكرر يوميًا في البلاد العربية، وآخرهم المغرب بقوة وصلت 5.2 ريختر. لكن الأغرب، اسمع يا سيدي الأغرب، إن هي قالت إن هيحصل اختفاء للشمس تمامًا بظهور دخان عظيم أو سحابة من الظلام هتغطي البلاد المطلة على البحر الأبيض المتوسط والأيام طويلة. وقالت إن هي تتوجه أنظار العالم بالكامل وخاصة الإعلام العالمي وحضور علماء من ناسا شخصيًا لدراسة الظاهرة الغريبة دي، وحضور علماء من ناسا علشان يشوفوا يدرسوا الشخصية الغريبة والمريبة. ومش هيقدر العلماء على مستوى العالم إنهم يعرفوا السبب لكل ده. الظاهرة هتكون مفاجأة ما لهاش أي أسباب حقيقية إطلاقًا. واللي بتأكده ليلى عبد اللطيف إن الحدث ده هيحصل لا محالة. ثانيًا، استعدوا: الإغلاق الكامل للمدارس وعودة الدراسة من المنازل والعمل من المنازل زي سنة 2020 بعد انتشار شيء غريب في الجو من 4 سنين جبرت الكل بلا استثناء على البقاء داخل المنازل. برضو ليلى عبد اللطيف توقعت إنه كله هيبقى في المنازل بداية من شهر رمضان 2025، وبتطلب من الجميع إن يبدأ يخزن الأكل والمية والبطاريات من النهاردة. استعدوا لما هو قادم بداية من شهر رمضان واللي هيكمل معانا لآخر السنة. ثالثا، توقعت ليلى عبد اللطيف حدث غريب هيحصل في المنطقة العربية على حدود مصر والأردن بالكامل لشهور طويلة، ونتيجة لكده هيزيد التوتر في المنطقة دي تحديدا
بداية من فبراير 2025 كل الأنظار بتتجه لملك الأردن بسبب بعض التطورات على الأردن، والجيش الأردني بيتأهب. بل وأكدت ليلى عبد اللطيف أن مصر هتكون وقتها في حالة التأهب الشديد لأول مرة من سنين طويلة. والغريب إن ده برضه حصل بالفعل، وكلنا شفنا الملك عبد الله وهو مش عارف يتكلم أمام ترامب. شايفين الأخبار اللي بتحصل واللي بتأكد كلام ليلى عبد اللطيف بالحرف الواحد. هتكون مصر أمام مواجهة أكبر امتحان سياسي ووطني في عام 2025 في تاريخ مصر. أكدت ليلى عبد اللطيف إن مصر هتكون وقتها في حالة من التأهب الشديد لأول مرة من سنين طويلة. والغريب ده برضه بيحصل بالفعل، وكلنا شايفين الأخبار اللي بتحصل واللي بتأكد كلام ليلى عبد اللطيف بالحرف الواحد. المشكلة إن هي قالت إن اللي حصل ده هيكون سابق مباشرةً لوقوع حدث أو شيء ما في نهر النيل هيقلب الدنيا تمامًا. ساعتها هيخرج الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي في خطبة للشعب بيوضح تفاصيل اللي بيحصل بالضبط وتأثيره على مصر والدول المجاورة ليها، وبتقول إن الحدث ده هيكون وجهة لكل إعلام العالم اللي حرفيًا بيركّزوا على اللي بيحصل في مصر ونهر النيل لأيام متتالية. وقالت ليلى عبد اللطيف بالحرف الواحد إن الحدث ده هيكون مرعب لكل العالم بشكل كبير. سنشهد حادث مؤسف في نهر النيل، وإن الجيش المصري هيتعامل معاه في تخفيف بشكل كبير. والأغرب، هل يا ترى تقصد انهيار سد النهضة والّا إيه؟ لمّا تيجي تشوف الأخبار برضه هتلاقي إن في كلام كان بيتقال عن السد العالي، وإن إسرائيل هتضرب السد العالي وحاجة كده هتخبطه. لكن طبعًا بعينهم يا أرضًا، وفعلًا حصل كلام ليلى عبد اللطيف بكلام الرئيس عبد الفتاح السيسي اللي أكد على أمان السد العالي، وإن بالفعل ما حدش يقدر يقرّب له. أنا فعلًا مش عارف إزاي قدرت تتوقع حاجة غريبة زي دي. الغريب إن حتى إيلون ماسك ما سلمش من تنبؤات ليلى عبد اللطيف، لأنها بتقول إن إيلون ماسك هيكون مشارك في كل شيء في الولايات المتحدة الأمريكية، وكأنه بيقسم في الحكم مع ترامب. بل وهتتأثّر قراراته أو تأثّر قراراته على البلاد العربية بشكل مباشر. والأعجب إن ده حصل بالفعل وبالدليل وبالصور، حتى القرارات المريبة. فكلنا شُفنا القرارات الغريبة اللي بيعلن عنها كل يوم تقريبًا، زي مثلًا نهاية المنح في الجامعات العربية اللي أثّرت على أكثر من 2.000.000 طالب عربي لحد النهارده. بل أكدت ليلى عبد اللطيف إن إيلون ماسك هيكون تركيزه على مصر بحضارتها الفرعونية القديمة، خاصة إنه أكد على خروج إله العالم الجديد اللي اتكلم عنه أكثر من مرة قبل كده وتحديدا من مصر. بل وقالت إن النتيجة لكده هيضطر إنه يتخذ أكثر من قرار هيكون سبب مباشر في نهضة عظيمة لمصر، خاصة في الصناعة في عام 2025. لكن ركّز معايا كويس جدًا، لإن ليلى عبد اللطيف بتقول لك إن ماسك لازم ياخد باله كويس جدًا من البحر والمحيط، لأنها بتقول إن قد تكون مجرد النزول في غواصة أو ركوب سفينة في عرض البحر سنة 25، وإن لازم ياخد باله كويس جدًا، لأنها قالت لو حد يقدر يوصّل له الكلام ده فيا ريت يعمل كده. لكن انسى بقى كل اللي سمعته ده وركّز معايا كويس في حدث مرعب توقّعته ليلى عبد اللطيف. توقّعت سقوط الأسد قبل نهاية السنة، وحصل بالفعل. الناس بتنام وبتقوم فجأة وبتكون انتهت على الرئيس بشار الأسد. وتوقعت شيء مرعب، وهو ظهور أطباق طائرة وظواهر في سماء الأرض غريبة ملهاش أي تفسير بشكل أكثر انتشار من الأول. غزو فضائي أراه حاصل خلال السنوات القادمة وعلى أراضي بعض الدول في العالم. وعايز أقول لك يا صديقي إن ده برضه حصل بالفعل. فلو خدت بالك إن بقى كام يوم بنلاقي فيديوهات لإعلان عن رصد أجسام طائرة وغريبة وأنوار في السماء في البلاد العربية ملهاش أي تفسير، واللي آخرهم مركبات وأنوار غريبة في سماء محافظة الشرقية في مصر، واللي محدش لقى لها أي تفسير لحد النهارده. والدكتور محمود صلاح في آخر ظهور ليه على التلفزيون قال إن الأضواء السماوية دي مش أضواء عادية، بل هي كائنات فضائية بتزور محافظة الشرقية. بل وهيزيد معدل ظهورها خلال الأيام اللي جاية بشكل أكثر من الأول وفي أكثر من دولة عربية. ودي أضواء صادرة من مجهول وبتحصل وهتحصل على طول. طيب هل كل التوقعات دي بتقدمها ليلى عبد اللطيف بالمجان ومن غير أي مقابل؟ إن بس في القنوات الفضائية بتظهر فيها. خلّينا نسأل السؤال من ناحية تاني،
هل ليلى عبد اللطيف بتقبض مقابل من تأليف بعض التوقعات اللي بتتطلب منها بالفعل؟ في الواقع إن ليلى عبد اللطيف قالت أيوه، أنا باتوقّع بالمجان وببلاش، وما فيش حد يقدر يجبرني إطلاقًا على أي توقُّع، وقالت كمان إن كل دي حاجات روحانية وخواطر، وقالت أنا أتحدى أي شيخ إنه يعرف يعمل اللي أنا باعمله. ولمّا المذيع قال لها وسألها متأكدة إن من الكلام ده؟ أنا باق فمتأكدة؟ قالت له: "والله بحياتي وبرضه ما لكش دعوة." راح المذيع سكت فجأة وراح مطلّع لها شيك من بنك فرنسي بقيمة $150,000 من سياسي معروف في لبنان، لكن المذيع ما قدرش يقول اسمه بالكامل، وقال لها: "أُمّال الشيك اللي قدّامك ده وصل لحسابك البنكي إزاي؟" ليلى عبد اللطيف انفعلت جدًا وقالت له: "إيه الكلام اللي بتقوله ده؟ مين اللي ادّاك الشيك ده؟ إزاي وصل لك الشيك ده أو وصل لك شيء زي ده؟" وبتقول له كده على العلن. المشكلة إن المذيع حتى ما وقفش لحد هنا وبس، لأنه كمّل يضغط عليها أكتر وقال لها: "أنتِ كده مش صادقة في كلامِك ولا في كل توقعاتِك." وهنا ليلى عبد اللطيف بعد المذيع ما زاد الضغط عليها قالت له: "أنا فعلًا ما باشتغلش ببلاش، لإن الحكيم أو الدكتور نفسه لو شافك وأنت بتخلّص قدّامه مش هيعالجك ببلاش، بالطبع لازم ياخد مقابل." في الواقع إن ليلى عبد اللطيف اللي أكيد ليها كامل الاحترام والتقدير تعتبر من أغرب وأكثر الشخصيات غموضًا حاليًا في العالم والوطن العربي تحديدًا، لكن السؤال الأهم حاليًا هل هي بتقدر تعرف المستقبل اللي بيكون عبارة عن سيناريوهات مكتوبة بمنتهى الدقة زي ما كلنا عارفين، والّا زي ما بتقول البعض إن هي فعلًا بتتوقع مليون حاجة، ولمّا بتحصل حاجة واحدة بس منهم بيكون في ناس مستعدة وجاهزة تطلّع التوقُّع ده وتنشره في كل مكان علشان تظهر ليلى عبد اللطيف وكأنها ملكة التوقُّعات، وإنها فعلًا بتقدر تعرف المستحيل، لإن أكيد كُلّنا عارفين إن لا يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى، فأكيد كل التوقُّعات دي مش بتكون مجرّد تنبؤات عادية، لكن يا ترى إيه رأيك أنت في الكلام ده؟ هل فعلًا بتؤمن بتوقُّعات ليلى عبد اللطيف؟ هاستنى أعرف رأيك في الموضوع ده. عمومًا في النهاية أشكركم وتحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.